أزول في الأول مرحبا بكم سي لاشين كويزين كابيل. السيا بغيت خمايون يعني لغايتين الرز سوبوليا المرقة زكوخ ثلاث وجوه تخدم أبولينيا كي تسوغ سلفوار يعني أم سكسيون كي تسفورا ثورا كذايني ثورك بسنت يعني زمر مد من مرسون نكسون بوليا كني تبغى لو بولينا زمر مد لي كويس نغ كني يعني ساعة كان ثورا لي زيبيس بغات خمال الملح الفلفل الزكوار الكركمة الكركمة يفوكيا وفركان الفلفل بركان ثورا كون مسامة الفلفل بركان غاسة ثروم شطوح ندرنو الفنان ثورا كتسميرا غير بسات درنا شويه زيت والزمور الخلطه هكا ثورا كيا تسخض الوحيد تميلونجي هاك نقوال وادخل مع بوليني رذيكا اذا شويه لقات تسخلهم يعني كني نقوم باش لي زيبيسني الزيتني غادي يخلطوك واحد لي زيبيسني هكا تولد دمغ ابولينيا سمحتيلي هاثيا كي سيرفي 4 لي مورسون نبولين كي لي كويس بغي خنطون دو دمرت تيمشطاحني باش تعلم دي فوا ماشي نخدم كان يعني نتصرف كان دي فوا عليك شطوح لي زيكونومي راه كاينين عاون الدماويين ادخل مع هكذا نخمر هكا كاينين اتيا غير داخل باش يسعون الزيت لي زيبيس هكا تورا كون على حساب نون ما الا تبغى لا نولي كي تحبيني زيبيس حوله زعما ما تحبلهم هكا ومن بعد ما تقرايو من الميلونجيين زعما ما تستخدمهم الا صوصني على دهيه باش تطير مره هكا ثورا نتسكن ثورا هكا نخمر كويس 4 هكا ثورا باش تصفورا يعني تخدم غا ديريكت كسكسوتيني راه كاينين نخمر قبل بابي كويسون حيت البابي الومنيوم باسكو ديجا يتقرد لاصوص هكا نتخممو كويس هكايا درنو غي بياض هكا ثورا الدمغ كل ابوليا يعني كل يوم نخمر البابي كويسون هكا الا قادت كليه فلاس وتغلقات نقول باش ودي تبزي على ما فيو هكا ومن بعد درنو بابي الومنيوم هكا اش غرقات نقوم واسقلبا الا وين ندي قلدي
ديالي سوفل باش ندير تبزيعه لا ما الا تخممتي كسر ثورة دمعتي سكسوت كل يوم اسخمها كايني باش تدار غدا الا كل يوم وحدس باش ادوين الا على حسب البولين وين ميلا مقرنه خاطر نكاكاي فيها تجار ساعه باش تيلي مسرب لي هي وين نقدر تجم ساعه ونص سورتو ما مقرا تجم طوماس نسويه باش تيلي مسور يعني يبغى تشوفوا نتاعك ندير بزاف هكا نزرنو البابيه وترى سورت سكسوتني هكا هذا ندير ميت خدمه كنا نتسكن كل يوم ماني تخمم راس البابي كويسون راس البابي الومنيوم الا تغلق نتاك نقوم نراون ماذيو يعني تسالي حدا كان لاصوص صافي ما تلديم ما تلديم الا قصلاها كانت تخمم ما تقسول باش ما توزعاون ونتوزع تقسول كنا القاعه نار البوطاجي خمسه تقسول ديريكت كاينين كيوات تجار ساعه هيديو واش ديكسا اسكوفريا تسكسوت يعني تسرسو في تسرسو في كاينين تشادرونت يعني باش اكسعنا مانيك حمن اذون تقلا دخما نسكنا لاصوصني ديت هي كنيو دنيا المرقه لاصوص طوماط اونفا لاصوص طوماط اللي لقيتي شطوح ماشي تعقد راه مليح فيتو هذا حوايج تبصل كي داير خما تبصل تم قرانت رابيرت هذا حقين طوماطيش تفتح رابيرتنت مي لا كي كنو نتم قرانين غاس تخمم سنات دي نصير اون كونتيتي نزمور اذل خمرت قوامان باش تكسر شويه زياده الملح الا شاك فوا تبدي العمل دي ثلاثه مجاوين تمقرانين فرينه سافرت زروديه دايره شعر ثلاثه عقين غزرت تمدورين لي زيبيس حوايجه الملاح الفلفل الزكار الكركمه وحيد راس الحانوت وين يسعى عندي فلفل بركان راس سيرنو ديت هذا حوايج غدا تاع جوف نقرا طوماطيش البواط طوماطيش البواط وتحول غرب بزاف وعلى حسب دارنا كونتيتي لا تخدم زيني شو راك شضرنت خمر سنت نجيو نتم قرانين الزيت وحيد ثم جوف زوز كن ثم قرانت ندهن هذه حمو كنز درنا البصل هاز تخمر البصل هاز درنا زرود ديالنا وحيد طوماطيش البواط هكا درنا طوماطيش البواط هكا ادخلوها في الوحده 5 دقائق حنا ومن بعد درنا الفاريناني واحد طوماطيش تعقيد واحد لي زيبيسني ثورة كاينين درنا طوماطيشني تعقيد درنا الفاريناني هكا ثلاثه مجاوين مقرانين كي خمر داكا ثلاثه مجاوين مقرانين خاطر بغي غدوبلي يعني تخمر يصبح ودرنا غير العشاء يعني من سير كونوا ما تخمم دير لا كونتيتي تبسط وتحول فيها الفرينه خمتي وسكان يوث كان هكا درنا فيها لي زيبيسنيا الا ثورة كما تخمم الفرينه نوان الا استنوا مشطوح ومن باش تقولوا يعني باش تنتظر الحوال نوان هكا لازم درنا لي زيبيسنيا خما غاشطوح ومن باش يتنتظرنا الحوالنا درنا اتقلو شويه
وتمرقه يعني ندير لهم بعد المرقه مزرعه قريبه ديسك في وماني كان ماذا زمورني وكيديرنو غير ثورا كان بريكان باسكو ثورا من بعد هكا شويه داغن ادكسا الزرود ديالي مزرعه هو كان تيدكسا تيدكسا هو مرقانيه تصدر صبغه ميكسور هكا بغيت كان كوني سميتها يعني ما تعجبونا الشاني وما تعجبونا ايني تخدمها وسويت هادشي دير لايك بارطاجيت ابونيت دانيا باش يعني غندي صاوب جديد باش تصاوبتي مع لي غوسيت جديدين على الخدمه ثورا كايا اتمر يعني دمرقه تخمر غمان هكا اسكوفرير اسخمر الكوفرت ليناس وتجا اذون هكا اثروي راك نقوم باش يغسلوا بالسقاله يعني سداو القاع نتشادرون هكا اكاي ثوراك صغاز زرود يعني الزرفيد سلبغامي كشرت زرمتي كان لي فيديو اللي وقف لي تخدم معايا كان واحد طاجين زيتون ثورا كيس درنو غزمورني جاك نقومين هكا واش درنو زرود ديالي دكسا كيني باش تصدر المرقيه ازدر زرود ديالي اثروي غادرنو غتجا كان 5 دقائق واش سنسا هذا يثوري ميكوا كسرد بولينينا ونجا في ساعه ثاني الجوني ديكسا ويثورا سين لي مورفو بوليا قلنا الجين سمي سنين دا راني مازال السين نايضني تيتكسا على تيكزخ الكارمسن ثم تعجبون نغسات اثيكو زمورني زورديه امي غاس شويه مع النسوفل ما تعجبون نغسات نيغاونو ما تعجبونا غاسات هي تشد لايك بارطاجيه وسويثرا ابونيتو لاشين هكايا يقولك كانوا ندير 2 ميرت ارتي مليليت ان شاء الله.